علي. لا، نفس الشغلة مال اللي قلت عليها مال نسمه بالمسرح. فهو شاورني قال انا بشرفك شرطي اول علوان، يعطوني شرطي اول علوان ما اشتغل. نبوه وزني دفعني. انا قلت له العدان هم دوري معتبر عليهم. قال اني صباح رضا طارش يعطوني شرطي اول علوان، كان يصيح كيو، قال لي جاي جاهز جاهز. اول واحد صباح بالمسرح يعني هو شعب يعني كل ما هذا دخوله غير رضا شحكي شقول قلت له ادري هو دخولي لو دخولك، فانا شو اسوي؟ انطيه مال المشهد الاخير يطب يظل يحكي هذول يتفاجئون يخبر مسرح. هاي اتخبل من فشي اسمه كذا. ايه ارجف منه. عزمونا ولد جماعتنا بمزرعه بالكوت، رحنا له صديقي. اول ما طبونا شو هذا؟ شكو ركض وين؟ اكو غرفة طين هي اخذتنا براها مو سدينا الباب وهذا يربط بيجي ردياك. قلت له ما اطلع ما اطلع ما اطلع من هنا. اجى هذا العازمنا قال شكو ايش بيكم صدق تحجون انتم؟ ايش بيكم تخافون من الكلب؟ لا بغير كلب هذا راح ياكلنا هسه. قال لا لا تخافون لا تخافون. عباله جاي تاخذون جهالة، قلنا لا شنو مطلقه هي ولا تاخذون. لا ابو هارون قالوا له ايش بيك تدردم على طبيب العيون؟ طبيب مال العيون بالمنطقة يعني مو بالعيادات وكذا، بس هو خوش طبيب. قال كل شيء ما يفتين. يابا شنو ما يفتين طبيب وهاي قال لي هي وصف لي قال لي هذا الدواء ونظارات وجزر. طلع الجزر ما يقوي النظر. هاي شنو؟ قلنا له قاعدة ثابتة الجزر. قال هاي قونيه صار لي اسبوع اباوع عليها كل شيء ما قوى نظر. حاط قباله ومخنزر عليه. خنزر على الجزر. خنزر على الجزر. زين هذا. اكو واحد سألوه على الكهرباء. اي. قال شلون الكهرباء؟ قال فول. سألوه على المي قال شلون المي؟ قال فول. قال الوضع الامني شلونه؟ قال فول. ذاك ايش قال؟ قال فول لو حمص. ركبت منه بالطيارة رحت الكويت للسقوط. رحت لقيت خشيت بمخزن جراج كبير، لقيت قاعد يشيلون مرسيدس تعبي احذية وتطلع. شلت تك زوج ما لفيته بجريدة وطلعت. طلعت سيارة ما نزلكم شتني، قال شنو؟ قلت له والله بايك. قال امشي. خدني المركز ولا تعرفهم بالضابط، اقعد اقعد حاول 30 واحد فاتوا، انا بالاخير فوتني. شوفه قال لي ايش بايق؟ قلت له بايق والله العظيم. قال لي بايق الدولة، قلت له يابا يا دولة. صاحبي جاء، صاحبي اجى ولد ما لازم اول كان، قال له ايش بايك شو تريد؟ قال لي اعطيك. اخر شيء قال له دماء على الحذاء. نعد زوج تكين يوم عود. قلت له ايش ما اخذ؟ قال لي بابا دزولي شاي والله. اخر شيء قلت اثنين هنا يمنا ذني. فد يوم واحد قال لي صديقه والسلام عليه شلونك ابو علي شلون صحتك؟ قلت له وسهلا. مديده انا بيدي الاستكان عداء سالمه كان احرقه بالشاي استكان عليه. هذاك واحد خطيه اشتغل وياه عطار، قال له تعال بيع لي، قال له شو بيع لك؟ حنة، ريحه، عطور، كركم، سمسم، حبه حلوة، جوزة فوفا، بهارات، علش مي، علش بسج، ديرة، مسج، خضير، زعفران، هيل. هذاك ولد عتاق صادق له بنيه، قالت له انا ادز لك رسائل، دز رسائل حلوة. كتب لها الحياة عبارة عن لحظات، بسمات، دمعات، لقاءات، فراقات، باتريات، غسالات، طباخات، مبردات، ثلاجات، قنفات، نايلون، ساحبات، مجمدات، من عنده غراض عتيقة للبيع. باب الشرجي جاي نتمشى انا وصديقي، عندنا الاختبار مال شعراء، صادفنا مجدي محشش، صاحبي طلع ربع امطار، قال له تعال شنو هذا نمشي بدل لنا اياه، قال له شلون شغله؟ قال له ما عندي بس 1000، قال له عادي جيبه ارجع لك الباقي، انطال 1000 رجع له 500، صاحبي قال له بعد ربع، قال له عادي عود تطلبني. لا بالجيش خدم غسان مطر، بس كان فد حاروق. يا ابوي شلون حاروقه؟ طويل فما خلوه بمقر فرقه ما ادري مقر كذا يعني، في فرقه قصدي لواء مو غير شيء. فبيوم اللي تسرح هو كلش حاروقه، بيوم اللي تسرح راح يسلم على الامر، استاذ انا اروح وكذا وهاي في مال، لا رجع لي قال الاستعلامات ماكو. حارقهم سرح. هو متسرح يريد يروح غير يطلع، رجع قال سيدي العفو بس الاستعلامات نايمين تسلم عليهم، سلم لي عليهم في ماذا. فد يوم محشش شاف لوري مال جص. قال اويلي هالمرة الطحين طاني فل. واحد مثقف من ذولا يعني كله يحكي بالافكار راد يخطب راد يخطب له بنيه، يخطب له بنيه، البنية راد يخطبها ابوها من اهل الله، فراحوا البيت البنية، فابو البنية مسوي لهم اكل من هذا الضخم يعني سمك على دجاج على برياني. فهذا المثقف قال له عمو هاي شنو؟ قال له شكو بعد عمك؟ قال له هذا اسراف، هذا تبذير. قال له بعد عمك هذا برياني، هذا لا قال له روح، قال له ولد هو من ذول خشنين كلش. خشنين. هاي رحله فاتحة. اي اسمع هو غير بعدني بس سويت هيك مستعجل. قال غزواني، قال بابا اخذ فلوس من امك وروح جيب طلي، بس طلي زين ضحية لجدك. راح جاب الطلي وجه، شاف الطلي معصعص لابوه. قال بيش هذا؟ قال ب 600. قال بيش؟ 600. قال هذا ب 600 المعصص. قال له غير حقك ما ركزت بعيونه. هاي رحنا فاتحة. طب انا الشادر طير ابو صيبع دفان. لا اخوك انا كله فواته. لا اخوك زين زين. لا لا معدل. ايه رحنا قالوا الا تبقون على الغداء. صبوا الغداء معون من هذا الزين، لحم عليه وترتيب وهذا. بصفي شايب من هذا الاصلي. خطوة نخله وفسفوره. طق الغتره هيك الماعون قدامي، قلت راح يصمط اللحم. هو شو سوى؟ قال لي بعد عمك اللحم الك. ما زين انا ما اكل لحم، كوسترول. قلت له حجي واصلك الكاسترول مو؟ كاسترول. اي كاسترول. قلت له رحم الله والديك حجي. تراب طق لك glass مال لبن. دار اها فوق التمن. انا يمي شنو اللحم؟ بعد ما ادري شو اسوي، دار له قام يخبط بي، قام يسوي ما عنده سنون. قلت له ادري حجي تاكل تسوي دوده. هذا فد يوم واحد راجل يخطب بنيه، قال له بس بنتي بعدها طالبه بدها تدرس، قال له مو مشكلة جيب الفرصة. واحد دائما يطلبون منه مكرم السامع المطي على مود الحراسة والهذا، فمال المطي مريض، المطي مريض. يلا ما يخالف ما يخالف. انت ايش فيك ما صدقتني؟ اي فجاء قال له بعد عمك عود اريد المطي بس، قال ايه ماكو المطي طلبوه. راح المطي قال له بس نص ساعة، قال له المطي من هناك صيح. هذا صفن بوجه هذا، قال ها مو هذا المطي؟ قال له تكذبني وتصدق المطي؟ هذا صديقي راح يمشكل انا PlayStation اول ما طلع، فما ادري بيه زوجته هو جاي يلعب بال PlayStation هيك، فالساعة بالوحدة زوجته نايمة كان فزت زوجته يما اسم الله شكو شكو، قال قولت، قالت له جنب بيتك يا ميسي ولك انت ذبحت الساعة بالوحدة. طبرت المكان. هذا بحشيش سيلو عضو مثقف، قال له ما هو سبب عدم زرع التين في الارجنتين؟ أجاب قائلا قال سهلة، قال لين من دول لا لاتينية. هذا بس واحد نايم يا كبر حلم يركض، واحد يركض براه، يركض وهذا يركض براه، يركض وهذا يركض براه، وقف قال له تعال ليش تركض براه؟ قال وانا شعلي انا حل مال حبيبة قلبي الله يخليك. ان انباق جزدانها ولعبت بها لعب، قلت له مو كسرت القنفه. كل شو لا طب ابو كسر القنفه ما انت ظلت تصير لحد الان مكسورة. قال اجيب لك قنفه واليوم كشمال. هاي فقلت لها عجيه وش كبرك وذكيه مبيوق جزدانك؟ قالت هو انا تلوم علي انا مرة عجوز، شوف هذا صاحبه بايق محفظته ويغني بيها بالتلفزيون. قلت له يا قالت محمد سالم. زينة ياسر احنا بسبايكي بلبنان رزاق للسومريه اشتغلنا، فانا نزلت بلبنان اول مرة انزل وهاي كذا، خل اروح يعني اساس احكي مثل حكيهم انا وكذا، طبيت باسواق كيفك معلم بدي انا قوة احكي صباح بدي سجاير جيتان، قال ها ايش بيك ابو ثرب؟ تحكي ما تقول طلع عراقي الاخوان. على ذكر لبنان. على ذكر ابو ثرب. لا موجود هو ما شاء الله. سألوا اللبنانية قال لها شنو معنى العزاء؟ قالت لهم العزاء هو party حزين وقصير بيقدموا فيه قهوة diet. مؤيد الاصيل واحمد الصياد بدبي، فمؤيد الاصيل قال لاحمد الصياد، قال له بشرفك خل اختبر انجليزيتي، انا احكي ويا البنية. البنية هاي السريلانكيه ما ادري شنو بالاسواق سوبر ماركت جاها، قال له يلا احكي احمد. قال له مو تحكي انا احكي. قالها I need. احمد صياد قال له shit need فضها قتلتني. وش تخربطت؟ فالمهم بالمستشفى رادوا من عندي دم. خابرت على ماجد ياسين، تحياتنا الى ابو حنين. تحياتنا ابو ياسين. تحياتنا ومحمد هادي وعبد فلك. فاجوا للمستشفى ركضوا شنو؟ لا شنو يصير؟ قالوا احنا نعطي دم مدري شنو هذا. فقالت لا احتاج بطل واحد. خذت من ماجد بطل، ذنيك ما ماخذيهم. فرحت محمد هادي خابرني قال له ها شلونها زوجتك؟ قلت له هي صارت زينة. قال لي شنو الموضوع وهاي؟ قلت له بس قامت ما تجمع، ماخذه بطل مال ماجد قام ما تجمع مثل ماجد. ايضا مرة الجميع احيي صديقي وحبيب قلبي اليوم باسم البغدادي، اللي اليوم هو يعني سفرة نقاهة. هسه باسم بنص الثلج بدهوك وما قايل لمرته. ومن خلال البرنامج احيي ام مصطفى واقول لها ترى باسم بدهوك. هذا مثل غزوان الشاوي. مسرحية اللي يرد الحلو اكو مشهد مال الفضاء، فهو هناك رئيس المجموعة الفنان الراحل نجم الرباعي الله يرحمه. فعنده مشهد يجيب عنده مثل الصولجان براسه مال برده مخليله ماكو مال سكة. فهذول اثنين على اساس لازميهم، ناهي مهدي تحياتنا له وماجد ياسين. فهذا عنده ويا الحكي اخر حوار بالاخير ينيشن على راس ناهي يسويه راس مال، يقول هاي 8 مكيسه، هاي 8 مكيسه 9 مكيسه مال بليارد. فهم قعدوا بعد ما بعد المشهد حوار طويل، هو اول ما قعدوا اقول لك عود لا تنساها مال مكيسه، حرقه اللي قدام هو قال له مو هسه. اي ثاني يوم قال له ابو ياسين لا تحكي لان هاي النكتة هنا. ثاني يوم اقول لك خو ما نسيت هاي البرتقال لو تفاح راح تقول. قال له ابو ياسين لا تحكيها. ثالث يوم كان يقول له اقول اي اخر كان يقول رابع يوم اقول لك انت لا تستحي قولها حتى لو جمهور قليل. هذا واحد اندعم بقطار، اندعم بقطار فجاي يدفنون به، هذا اللي يلقنه واخوه بصفة، فيلقنه صوته مبحوح ملقن كان ميت بنفس اليوم. فقال اذا اتاك الكذا الملكان وهذه، هذا شوي ندسه قال له شوي بصوت عالي. هذا ما اقدر بعد. قال له لقنه بصوت عالي، هذا قال اذا قال له بصوت عالي، قال ايش كنت لي صوت عالي هو ميت. قال يا ميت المرحوم صوت القطار ما سمعه، انه بيسمعك انت. ايوه طبعا. هذا في واحد مكبسل اشتغل مخرج. ها؟ اول لا تعقب على نفسك غزوان. لا مو يمه. لا تعقب. اشتغل مخرج. اول طب يفيك على اهله. امي هذا راس بصل وشايف لي حلقات وطيل الحلقة الاخيرة. يلا ربع اخير شيء. ايش عندك؟ ما عندك. خلصت ماكو. ليش تحرج؟ هاي خلصنا، خلصت الحلقة. لا عندي اليوم الحلقات خلصت الحلقة. هو هي شنو؟ خلصت الحلقة. شايف هذا طارش من يجوع؟ لا تسولف وياه. جاع خلاص. اخر وحده. اخر وحده يعني احتمال ما انزل. لا خلانا. يعني قلت لك عدو. لا خير بس وقت البرنامج احنا ما نريد. شاينا. فاليوم واحدة مو حلوة بين قوسين جقمه. قالت له ابو سمير، قالت له ابو سمير مو قلت لك على شباك الحمام سويه؟ من اسبح خاف ابن الجيران يشوفني. قال اطمني هو من يشوفك راح يسويه. هو يطلع على الشباك.